مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ الله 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 يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا حليم يا قابل يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف الله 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 يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا